الهضرة اللي عمرو يقولها شي طبيب كيف ما كان الاختصاص ديالو، سواء الاطباء ديال الطب العام ولا ديال الطب النفسي، هي تمشي حافيا. اخوان، غنمشيو نضربوها باحسن حصة ديال ال cardio، احسن غابه في مدينة طنجه. اخوان، نعمرو شوية ديال الماء بعدا. هي هاد العقبة هادي راه cardio خانز، فما بالو كطلع ال double ديالها شي في بعض المرات، وعادك نمشيو نعملو تمارين ال cardio. المهم عمرنا القريعه ديالنا من العين، راه هي فين هي بالكم بالزرق. ودابا غنكملو الطريق ديالنا. اخوان، كيف كتعرفوا دابا فصل الصيف، الدنيا سخونة بزاف، البلاصة هادي فيها الماء يعني قريبه للعين، والافاعي ولا الحية كيكونوا هنايا بشلاغ مخوت. الله يحفظنا الله يستر وصحبه. عقبه واش من عقبه خوتي هي. يا الله، كيف ما كتشوفوا العقبة الاولانية طلعناها هي اللي صعيبة الصراحة، واقفة. كيف ما كتشوفوا الاطلاله كتطل على منطقة الزنايه بمدينة طنجه، هل كتشوفوا اجواء رائعة جدا. بحرنا راه هو. ويلا نكملوا الرحلة ديالنا. هنا كتشوفوا اخوتي دابا خصنا نفوتوا ديك التايد اللي راه هي فين هي، غنفوتوها عاد باش غنلقاو التايد الكبيرة اللي فيها يعني l'espace ديال الرياضة وداكشي. هذا الدراري متنفس غزال صراحة، ولكن كاين شي خروقات هنايا، كاين البناء، وصل البناء لهنايا، قطع الاشجار، حدث ولا حرج. السلطات المعنية ولا الناس ديال المياه والغابات ما نعرف، دار بينا بنعسه. انا غنقرب ليه وغنصور لكم. يا رجال يا خوتي محب للرياضة، ضروري يكون عندنا واحد المتنفس في الحومه ديالنا نقدروا نطلعوا نمارسوا فيه الانشطة الرياضية ديالنا، ولكن مع الاسف هادشي هذا يقدر يندثر، حيتاش هاد الغابة هادي كتعرض لواحد الاعتداء. انا عارف هادشي هذا يجبد لي بزاف المشاكل، ولكن ضروري خصني نهضر عليه. الغابة قربت تسالي في هنايا تقريبا. انا كنت كندوز من هنايا ما كاين والو، دابا كتكون غادي حتى كتدخل في الارض شي واحد عامل لها الزرب ديالها وكيستغلها. هانتوما فيما مشيتو كاين store، يعني ما عندك فاين. نتمناو هاد الفيديو هذا يوصل للناس ويرتقيو والله في هادشي. حنا دابا الدراري في وسط التايد القصيرة اللي قلت لكم، صراحة حتى هما، هنايا واحد الاجواء رائعة الصراحة الله، ولكن ما نعرف واش يخليوهم ولا حتى هما يقطعوهم عاوتاني ويبنيو فيهم. المهم الدراري دخلنا في السياسة بزاف، غنكملو ال vlog ديالنا، غنمشيو نترينيو على راسنا بحال ديك يا سلام الدراري. الدراري عقلي كيقول لي شي دي شي جوج بتيبانات شي دراري داسا وجلس في القهوة تفرج في الماتش واستمتع بالحياة ياك، ولكن انا عارف راسي بانني غنمشي نعمل هادشي هذا كامل في العشية. ملي غنجي نعس غنقول اوه كون غير مشيت نتريني ولا كون عمرت الوقت ديالي بشي حاجة اللي غتفيدني. ولهذا واخا الشمس واخا هادشي هذا كامل غنمشيو ونتحركو ونتريضو نعملو داكشي اللي قدرنا عليه. يا لهاد الحال، بما ان الشمس باقا زاندة الحرارة، غناخدو هنا واحد القيلوله نرتاح واحد شوية على هدوء. هنايا واحد الراحة النفسية ماشي عادية، غنرتاح واحد شوية واحد ساعة المكانة ولا 45 دقيقة، نتاملوا شوية ونرتاح ونتصنتوا للطبيعة. وديك الساعة نوضو نمشيو نعملو شوية د الكارديو او نهبطو فحالنا. اخوان شوفوا لي الاجواء كيفاش عامله، وعلى هدوء وعلى حلاوة في هذه الطبيعة هذه. صراحة الله، بنادم الا ما عنده فين يسكن، والله الا يطلع بحال من هاد الغابة هذه ويتسكى مع راسو، ما كاين اللي ادي هنا. انت تختار شي قنيت مليد، تخبى مع راسك، نعاس، ما كاينش اللي يقرب لك نهائيا. حنا شوية دابا غنكملوا الوجهة ديالنا اللي هي غابه كبيرة اللي فيها شجر كبير باش كنقدروا نتحركوا بالراحة ديالنا. هنا الدراري ما نقدروش نتحركوا حيت الشجر قريب. هنا الا بغيتي تدوز راه خصك تدوز حاني، يعني واقف ما تقدرش، حيت الشجر باقي صغير، باقي ما عادش مزيان، ولهذا باقي ما وجدتش هذه من الرياضة. اللي كتشوفوا الدراري هنايا الغابة حامية، فهمتيني، ما تقدر تجري فيها، ما تقدر تعمل والو حيت الشجر باقي صغار. خليوهم حتى يكبروا الا ما قطعوهمش اصحاب اللاجور والبناء. الظهر ديالي تقوس اخوتي، تقوس معنا ماشي حاني، والله الا الظهر ديالي تقوس. وقفت عين التقط شوية الانفاس ونكمل عاوتاني. واخيرا خرجت من الشجر قصيصه بحال اللي كتشوفوها، هو خليته مورايا وانا غير خرجت وصلت لهاد البلاصة هادي. شوفوا شنو لقيت، انا نحاول نصور لكم. سبحان الله، لما كيخرج من تحت هاد الحجرة هادي، ما عرفتش انا واش شي عين هادي او لا شي واحد مدوز الماء هنايا ولا ما نعرف. وهانتوما خوتي الماء خارج بارد والنسمة تلايو، يا سلام. تفكرون يعيش في سلام وحيدا مطمئنا مرتاح البال. واخيرا وصلت للوجهه ديالي اللي هي هاد الغابة هذه اللي كتشوفوها مورايا، اشجار عالية، صراحة شي حاجة extraordinaire هنا الرياضة. صراحة الدراري بلاصة واعرة بزاف، الاضاءة فيها واعرة، تصور فيها اي حاجة تجي واعرة صراحة بالله. هانتوما كتشوفوا شي عامله. واحد الملاحظة بسيطة هو ان الناس كيجيو هنايا وكيخليو الزبل ديالهم حاشاكم. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي نقدر نعيبها على هذه البلاصة هذه، من غير داكشي كلشي يا سلام. اشجار عاليين، المسافة بيناتهم كبيرة، تقدر تجري، تقدر تعمل اي حاجة. ايوا دابا استعاد cardio، let's go. دابا نخدمو واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقة على حساب الحالة ديالي، الا قدرت نكمل ما قدرتش والو. غنخدم 30 ثانية خدمة و10 ديال الثواني راحة. Let's go، نبداو jumping jumps. ضروري من شوية ديال sprint. عندي واحد العادة دائما كنعملها ملي كنسالي التمارين ديالي، وبغيت نشاركها معكم اليوم، هي انه ملي كنسالي كنتمشى حافية القدمين، نتمشى واحد قسمين، ربع ساعه، 5 دقائق، شحال ما قدرت، شحال ما كان عندي الوقت. كتحس بواحد الطاقة ماشي عادية وواحد الراحة نفسية وكترتاح بدنيا، خصوصا اذا كانت شي بلاصة بحال هادي نقية وطبيعيه 100%. ولهذا يلا تمشيو معاه. الهضرة اللي عمرو يقول هادشي طبيب كيف ما كان الاختصاص ديالو، سواء الاطباء ديال الطب العام ولا ديال الطب النفسي، هي تمشي حافيا، حيتاش كتحس بواحد الطاقة ماشي عادية ملي كتكون ماشي حافيا، واحد المساج طبيعي، واحد الشعور لا يوصف صراحة الله. كتحس بالذات ديالك بحال اللي كتنسجم مع الارض، بحال كترجع خفيف. كان عندك شي هموم، كان عندك شي مرض، والله الا انا كنت مريض، دابا كنت غير طلعت نصور وصافي، كانت فيا السخانه، بقيت كنتمشى حفيان وحسيت بواحد الراحة ماشي عاديه، اقسم بالله. الاخوة جربوا تمشيو حفيانين، راه الرسول صلى الله عليه وسلم راه وصانا اننا نتمشاو حفيانين، ولكن سبحان الله هاد الحاجات هادو اندثروا، رجعنا غير سبردينا مزير على رجلك وانت غادي. هنايا غنكون وصلنا للنهاية ديال ال vlog ديالنا. عجبكم ال vlog ما تنساوش تسيبورتيوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان نخليكم مع هذا الغروب الجميل على البحر، على المحيط الأطلسي عفوا. على مقاطعة كزناية الجميلة بدورها.